السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كراكم دايرين البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا هانيات وسعيدات وكل الوردات يا رب العالمين. جبت لكم الفرماج المطلوب بزاف في قناتي، طلبتوه مني بزاف، درته معاكم العام اللي فات في قناتي الاولى، وبسم الله ما شاء الله كاع اللي جربوه نجحوا فيه. بغيت نعاوده لكم نفكركم به، واللي ما جرباتهش نقول لك راكي مراطيه بزاف. تحتاجيه في حشو البوراك، تحتاجيه في المملحات، تحتاجيه في les sauces blancs. l'essentiel راح ديري به حاله في هذا رمضان، خملي تشريه بالغلا. صورت لكم البنات مباشرة بعد ما خدمته، اكيد كي ديروه في الفريجيدير تخلوه الغدوه من داك تلقوه حكم روحه اكثر وقت. وبزوج كاير حليب خدمت لنا كامل هذا الخير، زوج بيضة كيلو نتاع الفرماج. واه البنات كيلو فرماج بزوج كاير نتاع الحليب 2005 ولا حليب تاع البقرة، حتى حليب تاع البقرة وراهم يحسبوه 2005 ب5000. وراكي خدمتي اروع جبن تخدمي به المملحات نتاعك البوراك. تبعوا الفيديو ان شاء الله، اكيد راح تعجبكم الوصفة. وما تنساونيش بهذيك ال j'aime، الله يزهي لكم الايام ان شاء الله. ونروحوا مباشرة للوصفه نتاعنا. عندي شكاره تاع حليب، شكاره تاع بقرة، حليب عادي وشكاره تاع بقرة. تقدروا ديروا زوج شكار تاع بقرة، تقدروا ديروا زوج حليب تاع 2005 عادي، نفس الطريقة نفس الهضرة. اي نوع تاع حليب عندكم ديروه. بغيتو ديروا حليب بقرة، بغيتو ديروا حليب تاع 2005. نجيبهم هنايا في اناء. بعدا جبت كاس تاع حليب يغلي، يغلي لازم يكون يغلي ماشي دافي. شوفوا البخار كيفاش راه يخرج باش نوريكم باللي كاس حليب يغلي. نجيب هنايا 2 ملاعق، معناتها نص ربع كاس تاع خل، 2 ملاعق راح نعبرهم لكم بالمغرف. ما بغيتوش ديروا بالكاس ديروا بالمغرف. زوج مغارف نتاع الخل، الخل ابيض ولا خل تاع اللي ديروا به السلطة عادي. نخلط ورايحه نغطيه ونخليه يبات ليلة كاملة، ماشي مباشرة نستعملوه. اذا استعملته مباشرة ما راحش ينفصل لكم هذاك، ما ينفصلش الحليب على بعضه. هنايا بعد ما فاتت ليلة كاملة، هنا درته مع الوحدة مور الظهر، بعد ما صليت الظهر درته حتى الغدوه الصباح بديت نخدم به. ماذا بيكم نتوما ديروا حدا cuisinière ولا ديروها حدا حاجة فيها الغاز هكا، باش مادامكم طيبوا مادام هذاك الحليب تاعكم يبقى يروب. شوفوا هنايا درته فوق النار حوالي ربع ساعة 20 دقيقة، تشوفوه انفصل لكم الحليب اقلعوه. ما تخلوش بزاف يقعد يطيب بزاف اكثر، لانه كي تطولوا له تفوتوا له ديك 20 دقيقة، ديروه مثلا 40 دقيقة ولا نص ساعة، رايح كي تبقوا تميكسو فيه يجيكم حبحب. هذه الاولى، النصيحة الاولى. النصيحة الزوجة نسدوه بهذه الطريقة. شوفوا هنايا هذه غبنتني هاد السداده الصفراء، درت بالاخرى، درت بهذه ساعدتني اكثر. نتوما من الاحسن ديروا شاش هكا ولا فينا هذيك نطيبوا فيها الحمص وكاع، تنجموا تسدوا فيها. انا سددت في هذه ساعدتني اكثر، راني سدد بها. والمصل ما نرموهش، رايحين نخدموا به نكملوا به الوصفة. وما تقلعوش كامل تخلوه ينشف كاع، ينشف لا، سدوه وزيدوا له زوج مغارف نتاع الزبدة. نزيد المغرف الاولى مادامه سخون، الى برد رايح يجيكم الفرماج تاعكم حبحب. لازم تكوني خفيفة في الخدمة. درت مغرف تاع زبدة، من الاحسن ديروا زبدة طبيعية، زبدة هذيك الزبدة الحرة الا عندكم، ماذا بيكم ديروا الزبدة الطبيعية باش تكون صحية اكثر واكثر. انا درت غير الزبدة، درت ماني عادي. فإلا عندكم هذيك الزبدة اللي تتباع نظن على ما اظن 70,000 تاعنا، هذيك تاع سعيدة، نخدموا بها. درت غير قلت لكم ديما ولا صول ولا اللي عندكم ديروه. درت المغرف الاولى، نزيد المغرف الزوجة، مادامها سخون قعدت نميكسي. علاش مادامها سخون قعدت نميكسي؟ باش ما يجوناش الحبيبات. راني نمس فيه، راني لقيته عادة سخون. نميكسيه مليح. نجيب هنايا morceau نتاع فرماج، تقدروا ديروا جبن مثلثات، تقدروا نستعملت هذا، تقدروا ديروا فرماج عادي اذا كان عندكم نوعية تاع فرماج تاع بيدونه، ديروا زوج مغارف هكا باش نعززوا الذوق نتاع الفرماج. صدقوني هذا الفرماج اللي يذوقه ما يامنش بلي كي خدمته في الدار. يعني بعد القوطي الاول راه روح جا بنين بزاف، تاع ما يديروه في الخبز، ديريه في البوراك، ديريه في المملحات، ديريه في الكراتا. شوفوا البنات، جبت هنايا الكاس اللي يعبر. الكاس تاع اخت ام وليد ولا تاع المقاهي. جبت زوج كيسان، عبرت زوج كيسان معاهم 3 مغارف فرينه ولا 3 مغارف مايزينا كيما بغيتو، ولا مغرف ونص مايزينا، مغرف ونص نتاع مغرف ونص مايزينا، مغرف ونص فرينه. جبت هنايا جبن المبشور، كمية اللي عندكم، ما تقيدوش باللي درتها انا. هنايا درت حوالي كاس الا ربع، ونخلط نديها فوق النار يذوب شوية داك الفرماج ونولي معاكم. وبالنسبة للفرينه اللي ضفناها، كاع الاجبان اللي كنتو تشوفوهم تاع البيدون دايرين فيهم الفرينة ودايرين فيهم المايزينا. نخدموا بعدا كيما هاك، نعرفوا واش رانا خادمين لديارنا. ضفت هذاك الخليط اللي درناه، المصل اللي درنا خلطناه مع الفرينة والفرماج، نضيفه للخليط نتاعي. كاين بزاف اللي راهم يخلطوا في الفرامج. كاين واحد الاخت قالت لي حكموا واحد بخلطه بروح الملح، حاجة تخدميها في الدار ما يخلطوا لك لا بروح الملح، ما يخلطوا لك، ما تحسيش كاع باش يخلطوه لك. تخدمي واحد في الدار كيما هكا وتشري جبن المبشور خيرك يا ربي. الميكسي كامل هذوك المكونات مع بعضهم، ميكسيهم غاية بال bras mixeur باش ما يبقوليش هذوك الحبيبات والتكتلات. وتاني البنات كي ديروه في بيدون ولا حاجة لازم تغطوه en contact. انا درت لها غير السيلوفان المرة الاولى، رحت نحط لولادي الفطور لقيتها داير لي واحد، داير لي طبقه. لازم يكون en contact كي تغطوه، وخلوه شوية يبرد، لانه كي ديروه سخون في البيدو ولا حاجة يبقى يديكم هذاك la vapeur ويقطر لكم ورايح ما يجيكمش الفرماج تاعكم جامد. هذا هو الفرماج بعد ما خلطته، شوفوا كيفاش يجي. هنايا مازال كاع ما بردش، بعد ما خلطته راني نوريكم في القوام كيفاش يجي نتاعه. ورايحه نوزنه قدامكم تشوفوه شحال قطع لي كمية ما شاء الله. هنا غطيته قلت لكم بغيت نحط لولادي الفطور ونرجع نكمل معكم التصوير. لقيته داير لي هكا واحد الحبيبات، بصح ماشي مشكل، قادرة نعاود نضربه بال bras mixeur يولي لي lisse. l'essentiel ما يكونش محبحب، هو داير لي كويرات، بصح كي زعما غطيته ورحت بصح نعاود نديره بال bras mixeur يروحوا هذوك الحبيبات خفاف، ماشي كيما داك التحبحيب اللي ديرة كي ما تخلوه حتى يبرد عاد تميكسوه. نوزنه لكم شحال قطع لنا كيلو، بسم الله ما شاء الله، كيلو كمية مليحة. وكتخدمي بزوج كاير حليب كل سيمانه تخدمي الفرماج، على بالي ما غاديش يقعد لكم الفرماج، هي مده الاحتفاظ به يقعد لكم حتى الاسبوع ما عليه والو، ما كاش منها هذه يقعد لك سيمانتين 20 يوم اسبوع خيرك يا ربي. تخدمي كيلو كيما هكا كمية مليحة، كل اسبوع تخدمي بزوج كاير حليب كيلو فرماج، راكي في الفايدة. ها هو كيلو البنات راني وزنته قدامكم، رايحة نديره في العلب ونصورها لكم النتيجة النهائية تاعه. هي يستحسن نتوما ما يكونش عندكم تصوير ما عندكم والو، خلوه يبات على روحه في الثلاجة، كل ما قعد كل ما يزيد يحكم روحه. ودرته في العلبة تاع الفرماج، ودرته في علبة واحدة اخرى محكمة الغلق هكا باش قسمته تعمدت نقسمه باش نستعمل العلبة الاولى ومن بعدها الزوجة، ما نبقاش نحل نبلع خسارة الفرماج كي تبقي تحلي وتبلعي في البواطه، وثاني كي تبقي تحلي وتبلعي في الفريجيدير. هذا هو الفرماج نتاعنا جا بسم الله ما شاء الله. والبنه لو كان تذوقيه ما تفرقيش، لو كان يحطوه لك في بيدو تاع فرماج ويعطوه لك تقولي راه مشري. غير جربوه اكيد ما راحيش تندموا. لو وصلتوا معايا لهنا ديروا لي هذيك ال j'aime وكثروا لي التعليقات، لا بغى نقطة لا بغى قلب، l'essentiel كثروا لي التعليقات هكا باش يقترح الفيديو الاكبر عدد من المتابعين. كاع اللي جربوا هذه الوصفة وهذا سيدنا رمضان يدعوا لي ويدعوا لكم بالخير ان شاء الله. وكي تبلعوا الفرماج تاعكم حاولوا ما تعمروش بزاف الباطه باش كي تغلقوا رايحة تتبلع لكم. شوفوا كيفاش جا هنا، ما خليتهش قلت لكم جمد، روحت غسلت دوك المواعين اللي خلطت فيهم وكاع درته في les boîtes ووليت نكمل معاكم التصوير. وباش تعرفوا الفرماج تاعكم راه حاكم روحه ولا لا، غير في الغليقه شفتوا داك الغطاء كي نقلعوه تاع الفرماج يكون لاصق من الفوق، شوفوا كيفاش حاكم روحه بسم الله ما شاء الله، ما يهبط ما والو. راكو تشوفوا فرماج تاع البيدون صنع منزلي ناجح 100% بامتياز. هذا هو الفرماج نتاعنا. ما تنسوش تكثروا لي les j'aime كما وصيتكم، والتعليقات المحفزه وال partage مع خواتاتكم وصحاباتكم واهلكم هكا باش كامل يجربوه ما يجي لا محبحب لا والو. نتمنى la vidéo يكون عجبكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله يا ربي اللي راه كيري في ديار الناس يفرج عليه ربي ويرزقه بدار ملك ليه. ان شاء الله يا ربي اللي راه محروم من الذرية يفرج عليه ربي ويرزقه بالبنات والبنين ويعمر الدار عليه. ان شاء الله يا ربي المسجون يفرج عليه ربي بالحرية ويخرج ويفرح والديه. ان شاء الله يا ربي الزوالي المحتاج يفرج عليه ربي ويرزقه بمصروفه يفرح ولاده بيه. ان شاء الله يا ربي المديون اللي عنده دين عند الرجالة ان شاء الله يا ربي يفرج عليه ويجيب له منفذ ويسلك دينه به. ان شاء الله يا ربي كل مهموم وكل مغموم يجبر بخاطره ويفرج ربي عليه. وان شاء الله يا ربي يستجاب لكل واحد يدعى دعوه باهيه. وانا ننصحكم باش ربي.